Bon، نحكي لكم على ال personal experience تاعي مع ال matériel. انا انسان ما نحبش نستعمل ال matériel بزاف كي نكون نصور، نحب نكون vraiment lightweight، compact، سهلة باش دير setup، سهلة باش تخمل دوزانك وتروح. Vraiment ما نحبش نضيع الوقت. هاد ال période الاخرى راني نخدم واحد les deux produits بعثوهم لي the brand Photoolex. ال produit الاول هو هذا the Q40C، it's an RGB light، فيه ثاني daylight وكل شيء. نحب نحطه في هذا ال stand تاع ال Osmo Pocket. Rapidement تفتح تحط وراه عندك الاناره تاعك واجدة وتصور بها، تعاود تغلق، تعاود تروح بلا ما تضيع الوقت. انارة بزاف قويه، فيها بزاف les modes، فيها بزاف flexibilité، فيها بزاف les options while تكونتروليها بتليفونك. Produit الزوج هو هذا، it's a battery charger. هذا c'est un chargeur تاع كاميرا، تحط les batteries تاعك تخليهم يتشارجاو بال USB Type C، وتقدر تستعمل les batteries تاعك باش تشارجي بهم عفايس اخرين. تقدر تشارجي بهم تليفونك، تشارجي بهم اللابتوب تاعك، تشارجي بهم الكاميرا تاعك، تقدر تشارجي بهم، تقدر تستعمله في اي عفسه rechargeable. So far it has been a great experience using هاد les deux produits، surtout l'option تاع تستعمل les batteries تاعك ولا تشارجي les batteries تاعك on the go rapidement. تحط les batteries تاعك، تحطهم في عفسه يتشارجي وراك تمشي، راك في طوموبيلتك ولا، يعني ماشي لازم تمونتيهم في la prise ولا زعما كيما the traditional chargers تاع سوني. الله ثاني عاوني parce que la duration تاع la batterie تاعو بزاف مليحه، à peu près واحد 2 ولا 3 سوايع على ضربه نستعملو 100%. راني نحكي لكم على هاد العفسة ونبارطاجي معكم هذا ال matériel parce que كاين بزاف ناس يحبوا يعقدوا les shoots تاعهم ويحبوا يعقدوا حياتهم، يعني c'est pas bien تضيع وقتك وتضيع l'énergie تاعك في عفايس futiles كيما هكا تاع ال matériel. هذا ما كان، تهلاو في روحكم.